سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق وقولك حق ووعدك حق ولقاؤك حق، والساعة حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق، وأنت الله الرؤوف الرحيم. اللهم أنت أحق من عبد وأحق من ذكر وأرأف من ملك وأنصر من ابتغي وأجود من سئل وأكرم من أعطى. كل شيء هالك إلا وجهك، كل شيء هالك إلا وجهك، أنت الواحد لا شريك لك والملك لا ند لك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر، أقرب شهيد وأدنى حفيظ، حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآجال ونسخت الآثار. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية، والحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت، والخلق خلقك والأمر أمرك والعبد عبدك، وأنت على كل شيء قدير. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، أول بلا ابتداء وآخر بلا انتهاء، لا يفنى ولا يبيد ولا يكون إلا ما يريد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحانك ربنا وبحمدك، سبحانك وبحمدك، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحانك ربنا ما عبدناك حق عبادتك وما قدرناك حق قدرك وما شكرناك حق شكرك. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا وإليك حاكمنا، فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعزيمة على الرشد والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والفوز بالجنة والفوز بالجنة والنجاة من النار والنجاة من النار والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو تحب العفو فاعف عنا فاعف عنا يا كريم. اللهم في هذه الساعة المباركة وفي هذا المكان المبارك وفي هذه الليلة الشريفة نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، نسألك بعزك الذي لا يرام وملكك الذي لا يضام وبنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك أن تعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وولاتنا وعلمائنا وذرياتنا وأزواجنا وذوي رحمنا وأقاربنا ومن أحبنا فيك ومن أحببناه فيك من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. إلهنا ليس في الوجود رب سواك فيدعى وليس في الكون إله غيرك فيرجى. من الذي سألك فحرمته ومن الذي دعاك فطردته؟ يا من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه، يا من لا ملجأ للعباد منه إلا إليه، يا منان، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجود والكرم، يا مسبغ النعم، يا أعظم من سئل وأكرم من دعي. نسألك اللهم أن تحقق رجاءنا بالعتق من النار. يا عظيم المن، يا كريم الصفح، يا دائم الإحسان، يا حسن التجاوز، يا من سترت القبيح وأظهرت الحسن، يا من لا يؤاخذ بالجريرة. نسألك اللهم أن تقبل توبتنا. اللهم اقبل توبتنا وامح حوبتنا واغسل حوبتنا وثبت قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل سخائم صدورنا. اللهم إنا نسألك غنى لا يطغينا وصحة لا تلهينا، وأغننا اللهم بفضلك عمن أغنيته عنا، واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وتوفنا وأنت راض عنا غير غضبان. اللهم توفنا وأنت راض عنا غير غضبان، واجعلنا في موقف القيامة من الآمنين مع الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم بيض وجوهنا يوم تسود وجوه وتبيض وجوه برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين. نسألك اللهم أن تفرج هم المهمومين وأن تنفس كرب المكروبين وتقضي الدين عن المدينين وتشفي مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فارج الهم كاشف الغم رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، مجيب دعوة المضطرين، مجيب دعوة المضطرين، مجيب دعوة المضطرين. ارحمنا رحمة من عندك تغنينا عن رحمة من سواك.
اللهم اجعل القبور بعد فراق هذه الدنيا من خير منازلنا، وافسح فيها ضيق ملاحدنا، واجعلنا ممن ينادى غدا في الآخرة: كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. إلهنا ومولانا وخالقنا ورازقنا، عظم الخطب واشتد الكرب على كثير من إخواننا المسلمين، مسهم الضر وأنت أرحم الراحمين، مستهم البأساء والضراء والشدة واللأواء، اللهم فارفع عنهم الفتن، اللهم فأطفئ عنهم الفتن، اللهم فأطفئ عنا وعنهم الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم أنقذ المسجد الأقصى من براثن المعتدين، اللهم اجعله شامخا عزيزا إلى يوم الدين، اللهم لا تمكن لأعدائك فيه، اللهم ارزقنا فيه صلاة قبل الممات، اللهم وكما جمعتنا في هذا المكان المبارك فاجمعنا في المسجد الأقصى أعزة ظافرين منتصرين، يا قوي يا عزيز، يا من لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك، يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب، اهزم الصهاينة المعتدين، اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم وأدر عليهم دائرة السوء، ندرأ بك اللهم في نحورهم ونعوذ بك اللهم من شرورهم وكل إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم سدد رميهم، اللهم سدد آراءهم، اللهم اجمع كلمتهم، اللهم وحد صفوفهم على الحق والهدى يا رب العالمين، اللهم ارفع الفتن وانشر الأمن والأمان والاستقرار والاطمئنان في كل مكان، في العراق وفي سوريا وفي ليبيا وفي اليمن وفي كل مكان يا ذا الجلال والإكرام، اللهم اكشف الغمة، اللهم اكشف الغمة، اللهم اكشف الغمة عن هذه الأمة، اللهم عليك بالطغاة الظالمين الذين سفكوا الدماء ونثروا الأشلاء وقتلوا الأبرياء ولم يرحموا الشيوخ والأطفال والنساء، اللهم اكف المسلمين شرورهم بقوتك وقدرتك إنك على كل شيء قدير، اللهم احفظ هذه البلاد عزيزة منيعة بعز الإسلام، اللهم من أرادها وأراد عقيدتها وقيادتها وأمنها بسوء فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميره يا سميع الدعاء، اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ووفق أئمتنا وولاة أمورنا وأيد بالحق إمامنا خادم الحرمين الشريفين، اللهم وفقه لما تحب وترضى وخذ بناصيته للبر والتقوى، اللهم وفقه لما تحبه وترضى وأعنه على أمور دينه ودنياه، اللهم أطل على الطاعة بقاءه وأدم في سماء الخير ارتقاءه، اللهم وفقه وأعنه وبارك له في عمره وعمله وجهده ووقته وصحته واجزه خير الجزاء وأوفاه جزاء ما قدم ويقدم للإسلام والمسلمين وكفاء ما قدم للحرمين الشريفين والحجاج والمعتمرين والزائرين، اللهم اجعل ذلك خالصا لوجهك الكريم، اللهم اجعله في موازين أعماله وفي
صحائف حسناته يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من بالرحمة والمغفرة والرضوان على موحد هذه البلاد ومن مضى من عقبه. اللهم اغفر لهم وارحمهم وارفع درجاتهم في عليين، ومتع اللهم إمامنا وولي أمرنا بكل خير. اللهم وفقه لكل خير. اللهم وفق ولي عهده لما تحبه وترضاه. اللهم أسبغ عليه لباس الصحة والعافية. اللهم رده إلينا سالما معافى. اللهم وفق النائب الثاني لكل خير واجزه خيرا على ما قدم لأمن البلاد. اللهم اجعل ذلك في موازين أعمالهم وصحائف حسناتهم. اللهم وفق جميع قادة المسلمين. اللهم اجعلهم لشرعك محكمين ولسنة نبيك متبعين ولأوليائك ناصرين. اللهم أصلح شباب المسلمين. اللهم أصلح شباب المسلمين. اللهم ارزقهم الاعتدال إنك أنت الله الكبير المتعال. اللهم احفظهم من مسالك الغلو والجفاء والإفراط والتفريط. اللهم أصلح نساء المسلمين. اللهم أصلح نساءنا. اللهم جملهن بالحياء والعفاف والاحتشام والحجاب. اللهم أبعد عنهن كل دعوات تغريبية تخالف ديننا وقيمنا وأخلاقنا. اللهم احفظهن من التبرج والسفور والاختلاط المحرم يا رب العالمين. اللهم وفق إخواننا المحتسبين العاملين في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. اللهم وفقهم وسددهم وأعنهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق رجال أمننا. اللهم وفق واحفظ رجال أمننا. اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم. اللهم احفظهم من فوقهم. ونعوذ بك اللهم أن يغتالوا من تحتهم بقدرتك ورحمتك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أصلح وسائل الإعلام ومناهج التعليم في كل مكان يا رب العالمين. اللهم ول عليها الأكفياء الأمناء يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تفرق جمعنا هذا في هذا المكان المبارك وفي هذه الليلة الشريفة إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور. اللهم اكتبنا ممن فاز ويفوز بقيام ليلة القدر. اللهم اكتبنا ممن يقوم ليلة القدر. اللهم اكتبنا ممن يقوم ليلة القدر إيمانا واحتسابا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع لنا كل خير وأجر ومثوبة. اللهم امح عنا كل وزر وخطيئة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك تعلم أي ليلة هذه وأي مكان هذا، وإنك تتفضل على عبادك في مثل هذه الليالي المباركة بعتق رقابهم من النار. اللهم فاكتبنا من عتقائك من النار. اللهم إنك تتكرم على عبادك بالنزول إلى سماء الدنيا كل ليلة فتقول هل من داع فأستجيب له، هل من مستغفر فأغفر له، هل من تائب فأتوب عليه. اللهم هؤلاء عبادك نصبنا وجوهنا إليك ورفعنا أكف الضراعة إليك، نسألك مسألة المساكين ونبتهل إليك ابتهال الخاضع الذليل، نسألك سؤال من خضعت لك رقبته وذرفت لك عينه
وذلت لك جبهته ورغم لك أنفه، فاللهم تقبل دعاءنا، اللهم اقبل توبتنا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالديهم وجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من علينا بألا ننصرف من هذا المكان المبارك إلا وقد فرجت هم كل مهموم. اللهم أعطنا من الخير فوق ما نروم، اللهم أعطنا من السؤال فوق ما نرجو، اللهم أعطنا من الخير فوق ما نرجو، واصرف عنا من السوء فوق ما نحذر. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن كتبت لهم التوفيق والسعادة، وممن ضمنت لهم الحسنى وزيادة. اللهم أعط كلا منا سؤله ومراده. اللهم اجعل عملنا صالحا واجعله لوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، يا من وسعت رحمته كل شيء وعم فضله كل حي، يا واسع المغفرة، يا واسع المغفرة، يا واسع المغفرة. اكتب لنا خير هذه الليلة، نورها وفضلها وفتحها ورزقها وبركتها وهداها، وما أنزل فيها من شر وبلاء وفتنة فاصرفه عنا وعن المسلمين، وما قسمت فيها من خير وسلامة وصحة وسعة رزق فاجعل لنا منه أوفر الحظ والنصيب. اللهم اختم لنا بخير، اللهم اختم لنا بخير، واجعل عواقب أمورنا إلى خير. اللهم اجعل خير أعمالنا أواخرها، وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك، وخير أيامنا يوم نلقاك، وخير أيامنا يوم نلقاك. ومتعنا بلذة النظر إلى وجهك الكريم وجوار الحبيب المصطفى، وجوار الحبيب المصطفى، وجوار الحبيب المصطفى والسلام عليه. اللهم أسقنا بيده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم اسقنا بيده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا برحمتك وكرمك يا أكرم الأكرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين، ولا عن بابك مطرودين، ولا من فضلك محرومين، بمنك وكرمك يا حليم يا كريم يا رزاق يا فتاح يا عليم. نسألك أن تحقق دعاءنا ورجاءنا. اللهم ما قصر عنه رأينا وضعف عنه علمنا وعملنا ولم تبلغه مسألتنا من خيري الدنيا والآخرة فإنا نرغب إليك فيه، فإنا نرغب إليك فيه، فإنا نرغب إليك فيه، ونسألك إياه يا واهب العطاء، يا باسط اليدين بالعطايا. اغفر لنا كل الذنوب والخطايا، وارفع عنا كل الفتن والبلايا والمحن والرزايا، واجمعنا على كتابك وسنة رسولك إخوانا متحابين على الخير متعاونين، واجمعنا في دار كرامة
برحمتك إخوانا على سرر متقابلين لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصل اللهم على نبينا وحبيبنا وقدوتنا وسيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر. الله